السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم، اخباركم عاملين ايه؟ اتمنى من الله ان تكونوا بخير. الفيديو بتاع النهارده ان شاء الله معانا المدخل كبير زي ما انتم شايفين كده. فطبعا احنا عاملين فيه رسمة هادية عشان الشغل يطلع مع التشطيب كده حاجة جميلة جدا. هو الشغل جلاله فاص كريمه مع فرسان غامق احمد عيسى. طبعا اهم حاجة لازم نرش الجدران كويس عشان العفرة اللي بتبقى عليها بقالها فترة، عشان الشغل برضك ما نيجي نسقي السيات تمسك في الجدران ما تفصلش منها بعد فترة ولا حاجة يعني. وتابعوا معانا الفيديو للآخر وإن شاء الله الشغل هيعجبكم، ويا ريت تدعمونا باللايك والتعليقات كده عشان الفيديو ينتشر وناس كتير تتفرج عليه وكله يستفيد.